أهلا بيكم. النهاردة إن شاء الله هنتعلم مع بعض تجربة جديدة. إزاي أغير شاشة التابلت بتاعي لو اتكسر في البيت وبالإمكانيات المتاحة. طب أنا محتاج إيه علشان خاطر أغير شاشة التابلت في البيت؟ محتاج مفك وأي كارت قديم عندك وقربة مية كهربية. علبة المياه الكهربائية دي هنستخدمها مع بعض علشان خاطر نفك بيها الشاشة بدل الهوت اير اللي بيستخدموه في محلات الصيانة. وهنشوف ازاي مع بعض هنستخدمها ونستغلها ان احنا نفك بيها الشاشة بتاعتنا. طبعا الشاشة بتاعتنا لما بتيجي بتبقى كده اهو من غير فريم، بتبقى كده اهو. المفروض هنا بيبقى فيه فريم، بتبقى راكبة على فريم. بضطر ان انا افك الشاشة القديمة بتاعتي من الفريم بتاعها عشان خاطر اركب الشاشة الجديدة في الفريم. تعالوا نشوف مع بعض ازاي هنفك ليه الشاشة ونغيرها مع بعض. طبعا لو بصينا هنا ده البيت بتاع الكارت. هنبدأ نفتح البيت بتاع الكارت، هنلاقي هنا فيه مسمار اللي هو دوت يا جماعة. هنا في مسمار مش باين. بحط المفك بتاعي وابدأ افك المسمار بتاعي. دي اول حاجة لازم اعملها. ادي المسمار اهوت. خلاص انا بشيله وكده يبقى انا فكيت المسمار بتاعي. مفيش مسامير تاني بقى موجودة في التابلت غير هو المسمار ده. طيب هبدأ اعمل ايه؟ بعد ما افك المسمار الحتة دي بتبقى ضعيفة عندي. خلاص انا فكيت المسمار. زي ما احنا شايفين انا ببدأ ادخل ضفري اهو. كده انا بدأت اهول نفسي ان انا اقدر اطلع الشاشة من البادي بتاعي. هبدأ ابعد دي كده اهو. بدخل ضفري هنا يا جماعة اهو. اجيب بداية الايه اهو زي ما شايفين بدأت تتفتح معايا اهو. وهبدأ سنة سنة امشي بضفري اهو. سامعين الطقطقة؟ الطقطقة دي يعني الكليبسات بتبدأ تفك اهو. انا ماشي بضفري يا جماعة اهو، شغال حتى مش بالكارت ولا بأي حاجة دلوقتي اهو. اهو سامعين يا جماعة كده اهو بكل سهولة. سامعين اهو بيبدأ يطقطق معايا. ده يعني معناه الكليبسات بتفك ولا احتجت الكارت ولا حاجة. لو احتجت بقى الكارت اهو زي ما احنا شايفين هنحتاج مثلا نمسك مثلا الكارت زي كده. نبدأ نساعد بيه لو احنا احتاجنا نساعد بالكارت اهو. اهو عندك بطاقة قديمة عندك أي حاجة اهو. كده خلاص يا جماعة زي ما احنا شايفين اتفكت معايا الشاشة. هكون بقى حذر عشان في كابل الشاشة تحت الشاشة على طول. هقلب كده اهو ناحية اهو. ابدا ابص الاول اهو في كابل شاشه اهو. زي ما ده كابل الشاشه بتاعي. هبدا بالراحه خالص اهو كده واسند. كده الشاشه بتاعتي اتفكت يا جماعه اهو. نبص عند كابل الشاشه هنلاقي هنا اهو في كليبس. هنلاقي في كليبس هنا بيقفل على كابل الشاشه بتاعي. باجي برضو بضفري واروح حاطط كده ورافع الكليبس لفوق. شايفين يا جماعه اهو هو ده الكليبس اهو اللي بيتحرك ده. ده انا رحت رفعته لفوق كده عشان اعرف اسحب كابل الشاشه بتاعي. لو سحبته جامد ممكن اكسر الكليبس ده. بصوا اهو كده على طول مجرد ما خبطت في التابلت اترفعت وادي الشاشة طلعت معانا يا جماعة اهي. ادي الشاشة بتاعتنا المكسورة اللي احنا عايزين نغيرها. يبقى طلعت عندي الشاشة وطلع عندي الجهاز نفسه اهو بالبطارية. البوردة بالبطارية بالظهر. خلاص الجهاز ده كده بتاعي. احطه على جنب. انا كده مش هشتغل عليه الا لما اجي اركب الشاشة بتاعتي. خلاص هبدأ اركب الشاشة بتاعتي يبقى هبدأ اشتغل عليه. لكن دلوقتي انا هبدأ اخد بقى الشاشة بتاعتي دي عشان اغيرها. زي ما احنا اتفقنا مع بعض هنيجي نشوف هنا. ادي الفريم اللي احنا كنا بنتكلم عليه اهو. ادي الفريم الاسود ده. هو ده يا جماعة الفريم الاسود ده اللي احنا بنتكلم عليه. الشاشة بتيجي ادي الشاشة اهي. بتيجي من غير الفريم. شايفين الفرق؟ فانا لازم اخد الفريم ده عشان اركب عليه الشاشة دي. فهنا بقى بيجي دور القربة بتاعتي الإلكترونية اللي هي دي يا جماعة. بيجي هنا دور القربة بقى. احنا هنا لو احنا في المحل بتاع الصيانة بنبدأ نجيب الهوت اير ونبدأ نسخن على الحواف هنا. نبدأ نسخن على الحواف بحيث انها تفك في لزق. ده الشاشة ملزوقة في الفريم ده باللزق. فالهوت اير يسخن ويبدأ يفك اللزق نقدر نطلع الشاشة.
فاحنا بنتغاضى عن الهوت اير لان انا عندي في البيت مفيش هوت اير، وبالتالي الهوت اير ده اصلا سعره غالي. فانا عايز اغير شاشتي في البيت وما اروحش لحد بتاع صيانه يدفعني فلوس كتير او ايا كان. فبس بستغل القربة دي يا جماعة، تمنها حوالي 50 جنيه أو 60 جنيه، ومفيدة في البيت بنحتاجها كتير. فبعمل إيه؟ ببدأ أمسك القربة بتاعتي، وأبدأ أمسك الشاشة بتاعتي، وأبدأ أدخل الشاشة زي ما احنا شايفين كده. طبعا دي فروة، ودي المكان اللي بيسخن. فأنا هقلب الشاشة كده اهوت، أخلي الشاشة من جوه ناحية السخونية أهي، أدخلها كده جوه. تمام. ووسطنها كده بدخلت في القربة بتاعتي، ووش الشاشة ناحية السخونية بتاعتي. أبدأ أقلب كده وأركب السلك بتاعي بتاع الكهرباء أهو. تمام. وهنبدأ نحط سلك الكهرباء في الفيشة ونسخن القربة. نبدأ نحط في الفيشة عندي كده اهو، هنلاقيها نورت، تبدأ القربة نفسها تسخن. تمام. طبعا القربة دي بتبقى فيها من جوه زي سنسور كده، أول ما يحس بالحرارة عليت بيروح إيه، بيروح فاصل. أول ما تفصل مني معناها كده إن هي خلاص سخنت. ببدأ أشيل الكهرباء منها وأبدأ أحطها زي ما هي كده على الترابيزة بتاعتي لحد ما تبرد، ربع ساعة، نص ساعة، ساعة، مش هيفرق معايا. كل ما أسيبها كل ما إيه الشاشة هتبدأ تفك معايا. تمام. خلاص أبدأ بقى بعد ما سبتها ساعة ساعتين، هبدأ أطلع الشاشة بتاعتي زي ما نشوف مع بعض، ونبدأ نطلع الشاشة من الفريم. هنبدأ بقى نطلع الشاشة ونشوف حصل إيه. تعالوا كده نشوف. أدي القربة بتاعتي، هبدأ أطلع الشاشة. أدي الشاشة بتاعتي يا جماعة. طبعا الشاشة إيه، سخنة نتيجة التسخين بتاع القربة. نبدأ نحاول نشوف نفصل الشاشة بتاعتي عن الفريم. طبعا مجرد بصوا، لو ضغطت كده مع الشاشة من ورا بسيط، أبص ألاقي إيه، الشاشة بدأت تطلع معانا اهي يا جماعة. بصوا اهي، دخلت ضفري أو دخلت ضفري، أبدأ أمشي ضفري زي ما عملت في الأول. هنا ممكن أحتاج إيه يا جماعة، موس. موس عادي خالص أهو، أبدأ أتعامل بيه بس بحرص طبعا. أدخل الموس بتاعي وأبدأ واحدة واحدة لأن هنا في لازم. يعني احنا شايفين الفريم طالع معايا اهو يا جماعة اهو، شايفين ازاي اهو، الفريم طلع معايا اهو، شايفين بكل بساطة وسهولة، ولا احتاجت هوت اير ولا حاجة. شايفين، شايفين الفريم طلع معايا ازاي يا شباب اهو. بمجرد اني استخدمت القربة بتاعتي، فكيت بيها الفريم بتاع الشاشة اللي انا هستخدمه بعد كده والزق الشاشة الجديدة بتاعتي. طبعا عشان نلزق الشاشة بتاعتنا على الفريم لازم ننضف الأول بقايا اللزق القديم اللي زي ده. طب نشيله ازاي؟ نشيله يا إما بمعنى مفك زي كده وهنقعد نكحت، ودي هتاخد مننا وقت شوية، أو بجيب مادة عضوية. أنا جبت سرنجة أهو يا شباب، مليتها شوية بنزين، وهبدأ إيه، أحط على الفريم بتاعي، أشرب كده الستيكر بتاعي، أشربه بنزين. ليه؟ لأن البنزين مادة بتاكل الكلام ده كله. أهو.
دلوقتي يا شباب بعد ما نضفنا الفريم بتاعنا من الستيكر الزيادة، باخد الدبل فيس. ده دبل فيس يعني هتلاقي فيه لزق من قدام ولزق من ورا. بروح مطلع الدبل فيس بتاعي كده، واسحب حتة من الدبل فيس والزقها في الفريم على قد الفريم بتاعي بالظبط. الزق كده، احاول اوصل ايه. تمام، نفس الطريقة بلزق هنا، وبلزق بالطول، وبلزق بالعرض. خلاص، ده كده يا جماعة انا حطيت خلاص الدبل فيس بتاعي على الفريم بتاعي كده. هو لزق من تحت، باجي اقشر من هنا من فوق، بلاقي طبقة رقيقة عليه من فوق، ببدأ بضفري كده اقشرها واروح شايلها، هلاقي في بقى لزق من فوق. بنفس الفكرة يا جماعة هبدأ ألزق هنا كمان، والزق بالطول والزق بالعرض. يبقى كده انا لزقت دبل فيس على الفريم كله، وبعدين هاجي اروح مقشر من هنا كده بضفري، هلاقي فيه طبقة خفيفة موجودة فوق الدبل فيس، ابدأ اروح ساحبها، طبقة شفافة هسحبها، هلاقي بقى اللزق موجود زي ما هو على الفريمز. اللزق موجود على الفريم. هبدأ واخد الشاشة بتاعتي بعد ما احط الجوانب كلها، واروح حاططها كده بالشكل دوت اهو، ولازقها، ضغط عليها كده بالراحة من هنا، بالراحة بالراحة، داير كده الشاشة بتاعتي لزقت. دلوقتي بعد ما لزقنا الشاشة هنبدأ نوصل الشاشة بتاعتنا في الجهاز بتاعنا. هنمسك الفلات كيبل بتاعنا بالمنظر ده ونحضن عليه الشاشة كده، ونتأكد بس إن الكليبس بتاعنا مفتوح. نتأكد إن الكليبس بتاعنا مفتوح، ونبدأ ندخل الفلات كيبل بتاعنا في السوكت. طبعا نكون حريصين عشان من ايه، أول ما أحس إن هو دخل كده ولحد الخط الأبيض راح أقفل الكليبس بتاعي. كده أنا قفلت الكليبس بتاعي، خلاص أرجع أقفل الشاشة بتاعتي بكل حرص كده. أبدأ أقفل من هنا كده الكليبسات بتاعتي زي ما فكيتها، أسمع التكتكة بتاعتها. خلاص أنا قفلت الكليبسات بتاعتي. أبدأ يبقى فاضل لي إيه، أرجع أربط المسمار اللي إحنا فكيناه هنا أهو في الأول خالص. هبدأ أحط المسمار بتاعي، أجيب المفك، أحط المسمار وأربط المسمار بتاعي. تمام كده يا شباب، ربطت المسمار بتاعي. نقفل ونجرب التابلت بتاعنا، ندوس باور. التابلت اشتغل بقى مية مية. بكده يبقى احنا اتعلمنا ازاي نغير شاشة التابلت بتاعي في البيت وبأقل إمكانيات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.